والدواعش أخذوا سيارتهم معهم. كان طول القافلة حوالي 6 أو 7 كيلومتر، ونقلنا 4000 شخص، من ضمنها كان في نساء وأطفال. كثيرة كثيرة، صرنا سنين يعني 4-5 سنين عايشين برعب. راح يطول هذا احتمال، صارت عندنا عقدة نفسية، يعني بنحس انه لسه في حدا احتمال بده يجي لعنا او يخترقنا او هيك. لسه منا مأمنين انه.